السلام عليكم خوتي، تبارك الله عليكم. تحية لعشاق طائر الحسون الخلوي، تحية لخواتنا الجزائريين، التوانسة، الليبيين، الموريتانيين، تحية لجميع العرب المسلمين. ومبروك التصالح اللي وقع ما بين السعودية وايران، وكنتمنى الصلح يرجع والمياه المجاريها كما كيقولوا ما بين الاخوة الاشقاء الجزائريين والمغاربة. واحنا في الطبيعة دابا خرجنا نستمتعوا بطائر الحسون الخلوي والضريبات ديالو الخلويه، وهادشي اللي كاين اخوتي. درنا واحد النصيبه ماشي من اجل باش نصيدو نديروهم في القفاص ولا غير باش او في السلاكه كما كيقولوا الاخوان ديالنا الجزائريين، غير باش هواية وصافي. راه نتوما عارفين بحال دايما. ها هو الملك ديالنا، ها هو الملك. هاد واحد الجرار كيحرث، يزرعوا الحمص. الله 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 الله، كيفاش زعما ما ينوضوش الشعب المغربي والجزائري شي خرجه للشوارع من اجل التصالح بين الاشقاء. بقاو ديما يضحكوا علينا اليهود والنصارى، دابا بقاو يضحكوا علينا، دابا بقاو يضحكوا علينا دوك المجوس، ها الميريكان ها فرنسا، هادو راه كيلعبوا اللعب ديالهم من اجل المصالح ديالهم اخوتي. والله هادشي اللي كاين، كاين لا روسيا لا ايطاليا، راه حتى واحد ما كيبغي الخير للمسلمين والعرب، حتى واحد. كذب عليك شي واحد الا شي رابط معاك علاقة عرف راه من اجل مصلحته. هادشي اللي كاين اخوتي. وتحية لعشاق طائر الحسون الخلوي، تحية نضالية لجميع الشعوب العربية والاسلامية، وكنتمناو خير ان شاء الله الرحمن الرحيم. والسلام عليكم. عاد الصوت الجميل الخلوي.